السلام عليكم ورحمة الله وبركاته متتبعي قناة جيسي محسن. في هذا الفيديو غادي نشوفوا واحد الدوكيمون اللي حاولت نجمع فيه مجموعة ديال التعاريف اللي عندهم علاقة يعني بليكزامان دو فان دو فورماسيون بالنسبة للغروزوفر جيني سيفيل كونديتو ترافو شاف شونتي. دونك من بين لي موديل اللي غادي تلقاوهم في هذا الفيشي عندنا الماتيريو دو كونستركسيون، لي زيساي دو لابو، لوتود دو مارشي، لانستالاسيون دو شونتي، لورغانيزاسيون اي جيستيون دو شونتي او دي ترافو، كذلك الكورديناسيون وبعض التعاريف العامة اللي عندها علاقة بالدومين. دونك اللي يحتاج هذا الفيشي خلي لي غير الايميل في لي كومونتير ونصيفط ليه الفيشي. دونك غادي نحاولوا ندوزو يعني غابيدمون يعني على هذا الفيشي باش نزيدو نكتشفوا المحتوى اللي فيه. نورمالمون الفيشي يعني فيه 16 صفحه كما كتشوفوا معايا هنا. دونك بالنسبه لابارتي الاولى اللي عندها علاقه بلي زاغريغا يعني غادي تلقاو يعني لي غرانولا او لي زاغريغا. دونك بحال الكرافي بحال الصابل الديفينيسيون ديالهم، لي زيتيليزاسيون ديالهم، كذلك لي كاليتي اكزيزي البروفونونس. عندنا كذلك في الصفحه الثانيه غادي تلقاو لاناليز غرانولوميتريك، الموديل دو فينيس كل واحد والتعريف ديالو، كذلك لانتيري ديال كل واحد فيهم. عندنا كذلك لا ماس فوليميك ابسولي، لا ماس فوليميك ابارونت، عندنا كذلك البوروزيتي، الكومباسيتي، لانديس دو فيد. عندنا هنا واحد ليسي اللي هو مهم كيدار على البيطون فخي اللي هو ليسي دافيسم او كون دابرام. غتلقاو التعريف ديالو، البرانسيب، الماتيريال وكذلك الكوندو دو ليسي والريزولتا اللي كيعطينا واللي من خلالها كنقدروا اننا نعرفوا لو تيب ديال البيطون. عندنا كذلك الغوتري والفيسيراسيون التعريف ديالهم. عندنا كذلك هنا لي زيساي او ايساي دو كومبريسيون، كذلك ايساي دو لا ريزيستونس على تراكسيون، كل واحد والبرانسيب لوبجيكتيف ديالو، البرانسيب، الماتيريال نيسيسير، كذلك الكوندويت دو ليساي. عندنا كذلك الباشوميتر يعني التعريف ديالو ولاش كيصلح. عندنا كذلك في الصفحه اللي من بعد يعني لي مورشي لي كاتيجوري ديالهم، كذلك لو رول ديالو صابل دون زان مورشي. عندنا كذلك لي زادجيفون يعني الديفينيسيون ديالهم، لي مود داكسيون ديالهم، كذلك لي بوت ريشيرشي دو لوتيزاسيون ديالهم. عندنا كذلك لي ديفيرونت كاتيجوري ديال لي زادجيفون. عندنا لي بيطون، عندنا لوفرابيليتي دان بيطون يعني التعريف ديالها. عندنا كذلك لي فاكتور كي انفلونس لوفرابيليتي دان بيطون، وكذلك لي زافونتاج دون بون كومباسيتي. عندنا كذلك لي ليون لي كاتيجوري او لي تيب ديالهم، كذلك يعني السيمون يعني الكومبوزيسيون ديالها، كذلك لي فاس دو فابريكاسيون لي ديفيرونت كاتيجوري ديالها، كذلك لي شو لي كاتيجوري اللي كاينين فيهم، لوتيليزاسيون ديالهم. عندنا كذلك البريز او لا بريز و لو ديرسيسمون يعني التعريف ديال كل واحد. عندنا كذلك لي برينسيبال كاليتي ريشيرشي بوغ ان بيطون. في الصفحه اللي من بعد تلقاو بعض التعاريف العامه يعني بحال لي بلونشي، لي زافونتاج دو رياليزي ان بلونشي اوردي، لي زافونتاج دو رياليزي اون دال بلان، كذلك الكوفراج، الكاليتي ديالهم يعني لي كاليتي ديال لي كوفراج، كذلك لي تيراسمون، ديبلي، رومبلي، ديكاباج اكسيتيرا. عندنا كذلك الفوازونمون، الفونداسيون، لي ديفيرونت او لو ديفيرون تيب دو فونداسيون. يعني عندنا كذلك لي مور الفونكسيون ديالهم، كذلك لي ديفيرون تيب ديالهم، لي شيناج لومبلاسمون ديالهم، لي تيراس الفونكسيون ديالهم، وكذلك لو بوت ديالهم. عندنا كذلك واحد ليساي اللي هو مهم تيدار على لي صابل، ايساي ديكيفالون دو صابل يعني البرانسيب ديالو الديفينيسيون، كذلك لي ريزولتا اللي كيعطينا واللي من خلالها كنعرفوا الكاليتي ديال لو صابل. عندنا كذلك التعريف ديال ليميت داتيربيغ، وكذلك لو تكنيسيان سبيسياليزي غروزوفر يعني التعريف ديالو، كذلك شنو هما لي طاس اللي كيقدر يدير. من بعد غادي نلقاو لي زانترفونون دو زان بروجي اللي هما الميتر دوفراج، الميتر دوفر، البيرو دو كونترول لونتربريز، كل وحده غتلقاو يعني التعريف ديالها وكذلك شنو الدور ديالو يعني في كل بروجي. كذلك لي كومبوزون اسونسييل دان بروجي اللي هما الكاليتي ولوكو والديلي. دونك كما كتشوفوا معايا هنا التعريف ديال لي زانترفونون دو زان بروجي اللي هما الميتر دوفراج، الميتر دوفر، البيرو ديتود تكنيك والبيرو دو كونترول، كذلك لونتربريز. دونك كل واحد والدور ديالو. عندنا كذلك لي زونتربريز دو باتيمون، لي تيب ديالهم، كذلك لي كلاسمون ولي كاركتيرستيك دي بوتيت موين انتربريز. عندنا بعض المصطلحات اللي كنقدروا نسمعوهم بحال الشيفر دافير، الفارو اجوتي، كذلك واحد لي دوكيمون اللي مهمين بزاف يعني بحال لو كاي دي كلوز ادمينستراتيف بارتيكولير، وكذلك لو كاي دي كلوز تكنيك بارتيكولير، كذلك لو كاي دي كلوز ادمينستراتيف جينيرال او سي بي اس. دونك عندنا هنا لي ميسيون بور لا فاز دوتود يعني لي فاز او لي زيتاب ديالهم كل وحده والكونسيستونس ديالها كما كتشوفوا معايا هنا. دونك لاباج اللي من بعد عندنا لي ميسيون بور لا فاز ديال طرافو، حتى هي كذلك المراحل ديالها وكل فاز او كل فاز يعني شنو الكونسيستونس ديالها او لي زيتاب ديالها كما كتشوفوا معايا هنا.
عندنا كذلك هنا لي زيليمون كومبوزون دان كو جلوبال. كذلك عندنا يعني بعض الاسئله اللي متعلقه بالانستالاسيون شونتي، يعني بحال التعريف ديالها، البريباراسيون ديالها، كذلك يعني بور ريزودر اون بريباراسيون شونتي، كذلك يعني لي فاس ديال بريباراسيون شونتي والبلان دانستالاسيون شونتي، يعني الدور ديالو ولا اكواسير. عندنا كذلك يعني في ليلابوراسيون ديال بلون دانستالاسيون شونتي شنو كيخصنا ليها، كذلك اناليز دي كونترانت دو سيت، كذلك عندنا البلون سيكوريتي يعني و ديفينيسيون او ديفينير لي برينسيپ دو بريفونسيون. هنا عندنا اكزومبل دون فيش دو سيكوريتي كما كتشوفوا معايا في هذا الطابلو هذا. وفي الصفحه 15 و 16 اللي هما الاخرانيين هادو بعض الاسئله او بعض التعريف اللي متعلقين بليتود دو مارشي بحال المارشي بوبليك، البري دي مارشي، كذلك لو مود دو باساسيون. دونك تقريبا اهم المصطلحات اللي تقدروا تلقاوهم في هذا الموديل هذا. دونك كما كتشوفوا معايا هنا بحال النوسيون ديال السوتريتونس، كذلك البوند كوموند. دونك هادشي اللي كاين بالنسبه للفيشي. انا كما سبق وقلت اللي خصو او اللي انتريسي بهذا الفيشي خلي غير الايميل ديالو في الكومونتير ونصيفط الفيشي. دونك شكرا على حسن المتابعه والى اللقاء في فيديوهات قادمه ان شاء الله.